الصالحين وشرح صدور الصادقين بالتوحيد والإيمان ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا داعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله المجد العظيم الأعلام إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله. بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين خصوصا على أفضل الصحابة بالتحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى الناس بالحق والسواء أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى عبد الله الخالد أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى الإمام الإمامين السعيدين الشهيدين المغفورين المطهرين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى ستة الباقية من العشرة المبشرة رضوان الله تعالى عنهم من تبعهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم. اللهم اغفر من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم اللهم لا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله جليلا يذكركم وادعوه يستجب لكم وذكر الله تعالى على أولى وعز وجل وعم أكبر والله يعلم ما تصنعون.